اسمع الهنيه، جبت لك affaire تاع راس العام، affaire الطربق. شت l'affaire هذه نربحوا بها paquet تاع صوارد. هذا لا والله غير صح الدهماني، قول لي ترى واش من affaire هذه؟ الواحد راه كاتلو تشومير. شوف الهاني، تعرفت على ربع قور عايشين وخدامين لهنا في الجزائر، وقالوا لي حابين نعقبوا راس السنة هنا. جاو لي هنا كش ما نلقى لهم بلاصه. قلت انا نجي لعند حبيبي هاني يشوف لنا كاش دار فرغانه والله ونعشيو ضاربين فيها مصروفه هايلة و l'euro موش دينار تاعك الطايح هذاك. ما كانش منها، على بالك الدهماني باللي تاع دارنا ما رايحين البيت جدي يقعدوا 4 ايام ولا 5 ونقعد وحدي في الدار. على غاب ربي ان شاء الله غير خرجنا من الفقر خلاص. ها وقتها تجيبهم. هذه هي l'affaire اللي كنت نحوس عليها، خلاص هنيتنا هي. شوف الدهماني، انا راني رايح للدار يا اخي نتيستي الحالة، نشوفهم هما رايحين دوك من بعد يروحوا ما يروحوش ونضمنوها bien، وممكن نبعث لك message عاود لي والله راني نعيط لك تجيبهم ورواح متفاهمين. هيا d'accord حبيبي، هي او تهلا. A few moments later. ها مولانا، واش الحاج ما رحتوش لبيت جدي؟ واش سيدي والله ما كومش رايحين ثاني؟ ها انت يا اخي ماكش رايح تروح معنا؟ لا راك تسقسي والله معول غير نخدم الدار من المعاصي للصباح. يا والله غير ربي يهديك ابوي، كفاه المعاصي للصباح هذا؟ لا ماكش ندير فيا confiance والله والو بي، ولا غير سقسيت برك. والمجيدة ها واش تقول؟ نخليو السينو جمال هاني عايشك يا اخي، تعرفوا والله ما يسكت من اللي يروح هو يبكي. قلت انا نخليوه مع خوه الكبير يتهلا فيه يشري له la yourte. واش تقول المجيد؟ لا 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 لا، ما تخليه عندي، ما نعشي مطيشو من الباك وما عندي امورات، عندي شغالات راني فريهم، غير ما كان تخليه معايا واني قلتها لك. شوف يا سيدي، وش من امورات هذو اللي عندك؟ قول لي ترى. يا والله غير نحوس نقرا برك ابوي، عطاونا واجبات منزلية نسيت ما درتهمش، راني تفكرت راح نديرهم. وهاك تعرف ابوي خينا، تعرفني انسان عاقل نشتي الهدوء ولازم يكون ال calme في الدار وما يكونش الحس تاع الولاد الصغار. والله واش قلت ابوي؟ كيف يعني 3 شهور تاع فصل كامل جبت فيهم ربع المعدل، وكي شفنا رايحين السمانة هذه نفحت لك تقرا وتزير روحك؟ هيا فهمني يرحم ولدي. يا ربي وباقي استيرا، يا ربي الطفل هذا راهو ديما يدير لنا كوارث، يا ربي واستر. A few moments later. هيا نوضي يا مرا نروحو، نوضي يا وقت. المهم الهانية او تهلا في الدار، راني خليت راجل مورايا. اهو متهني يا ابوي متهني، الله ما تكسر راسك، تهلا في رواحكم، ها. طريق سلامة ان شاء الله، bye bye. هيا في امان الله. الدهماني هيا جيب لي جماعة ورواحية، هاي فرغانة الدار. A few moments later. ويا مينا وعلى بالك وش نسيت؟ والله يا والله غير نسيت المفاتيح تاع الدار، اصبروا قعدوا هنا نروح نجيبهم ونجي. A few moments later. هذه هي واللي نقول خليتها راجل مورايا وتقول لي ياك متهني يا بوي. صار هكذا الهانية، تشرب لي الشراب في دارية، تجيب لي ناس برانية لدارية، تزيد تدير له غنى في دارية. يا والله يا اليوم انه قتلك ارواح.